مش دايما بنختار التغيير، ساعات بنرغم عليه، بس اللي بيفرق بين اللي بيكمل واللي بيقف مكانه هو القدرة على التكيف. وطبيعي ان احنا نحس بتوتر وخوف او رفض، بس الناس اللي بتعرف تكمل حياتها هم اللي فاهمين ان التغيير مش دايما تهديد، ساعات بيكون فرصة مش متوقعينها. المرونة مش انك تبقى بارد وما تتأثرش، بالعكس انك تتأثر طبيعي بس ما تغرقش في الاحساس ده. يعني تشوف اللي بيحصل وتقول تمام، تاخد نفس وتبدأ تشوف الخطوة الجاية بدل ما تقعد تندب حظك. المشكلة الحقيقية مش في التغيير، المشكلة في مقاومتنا ليه. لما نفضل نقول ليه ده بيحصل، احنا بنحط ضغط على نفسنا. القدرة على التكيف مش انك تمنع التغيير، لكن ان انت تعرف تتحرك معاه. الحياة مش بتقف على حد ولا شخص ولا شغل ولا أي حاجة، وأذكى الناس هم اللي بيتغيروا من غير ما يفقدوا نفسهم وإيه المهم بالنسبة لهم. ساعات كتير بنفضل في وضع معين عشان عارفينه، واللي نعرفه أحسن من اللي ما نعرفوش. التعود بيحسسنا بالأمان حتى لو الوضع مش في صالحنا. مخنا مش بيحب المجهول، عشان كده هو أول ما يجيله حاجة جديدة بيدافع بجنون، لأنه خايف بيحاول يحمينا. بس الحقيقة إن إحنا بنتعلم ونتطور غالبا لما بنتعامل مع المجهول، بنجرب، بنخطأ، وبنعمل حاجات صح، وبنقابل ناس مختلفة. لو كل حاجة حوالينا ثابتة بنخاف أكتر وأكتر من التغيير والمجهول. الحياة بتحاول بكل الطرق تقول لنا إن التغيير ده شيء طبيعي، والثابت الوحيد في حياتنا هو ربنا. مفيش حاجة بتفضل زي ما هي. كل ما تقبلنا الحقيقة دي بدري كل ما التعب قل. وفي ناس أول ما بتشوف أي فكرة جديدة بتهجم عليها على طول وتحكم إنها غلط، وفي ناس بتقول طب ممكن أفهم الأول. وده الفرق بين الفيكست مايندسيت العقلية الثابتة والأوبن مايندسيت العقلية المنفتحة. وطبعا مش لازم نقتنع بكل رأي جديد، ومش لازم نمشي ورا كل فكرة جديدة، لكن مش لازم نخاف برضو. نتمسك بهويتنا قيمنا، بس ما نرفضش وخلاص، لأن التكيف مع التغيير والانفتاح على الجديد بيفتح أبواب جوانا ساعات كتير بنكون إحنا نفسنا مش عارفين إنها موجودة. وافتكر دايما إن الانفتاح مش معناه إنك تغير هويتك أو تعمل حاجة ضد مبادئك، معناه إنك تبقى واثق في قيمتك وفي حكمك. وطبعا الثقة دي بتيجي من حاجات كتير: تمسكك بعلاقتك بربنا، تجاربك وتجارب الآخرين اللي حواليك اللي بتسمعها وبتتعلم منها، القراية. كل مرة تقول فيها معرفش وعايزة أتعلم، مداركك بتوسع. 3 حاجات تساعدك في المرونة. أولا، جرب حاجات جديدة، أكلة، كتاب، هواية. كل حاجة جديدة بتخلي دماغك أنشط وتخليك عندك مرونة أكبر. تاني حاجة، اقبل الغلط. الغلط مش فشل، الغلط تجربة فيها معلومة لسه ناقصاك. تالت حاجة، ما تعاندش. لما حاجة ما تمشيش حسب خطتك اسأل نفسك أنا محتاج أغير إيه، الخطة ولا الفكرة كلها؟ الحياة مش ثابتة، واللي بيفضل جامد بيبقى زي الشجرة اللي ما ملتش مع الريح فاتكسرت. إنما المرن ممكن يتعب شوية لكن صعب يتكسر. جرب، اتعلم، وسيب دايما باب صغير مفتوح للحاجة اللي ما تعرفهاش، لأنها ممكن تبقى أحسن حاجة هتحصل لك.